بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فقد وقفنا في اللقاء السابق عند قول الله سبحانه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها. وقلنا إن هذه الآية جاءت بمثابة التفصيل لما أجمل في قول الله في سورة يوسف: وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. ذلك إجمال للآيات العجيبة، فجاء الله بالتفصيل في هذه السورة، فقال في أمر السماء العلوية: الله الذي رفع السماوات بغير عمد. وقلنا إن عمد اسم جمع لا جمع، وبينا ذلك، ومفردها عماد أو عمود. وقلنا بغير عمد ترونها، يعني موجودة عمد لكنكم لا ترونها، لأنها أدق وألطف من أن ترى بأبصاركم. عمد لا ترونها. ويجوز أن يكون الحق سبحانه وتعالى قد قال: الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها أنتم كذلك بغير عمد، يبقى ما فيش عمد خالص، أو فيه عمد لكنها لا ترى. وقلنا أن رفع شيء عن مكانه إذا أردنا أن يظل مرفوعا فلا بد له من حمل من تحته، أو إمساك من فوقه، فعبر الله عن هذا بالرفع في هذه، وعبر بالآية الأخرى: يمسك السماوات والأرض أن تزولا. إذن فالعملية إما أن تعتبر أن لها عمد ولكنها لا ترى، ولا تعجب أن يوجد مخلوق لا تراه، لأن العين وسيلة من وسائل الإدراك لها قانون خاص، كما أن الأذن لها قانون خاص. الأذن مش تسمع أي صوت، لا، ده في قوانين للصوت. الصوت يكون بعده قد كده وذبذبته قد كده ويصل، فإن بعد عن هذا ما تسمعش. كذلك العين لها قانون إبصار، يبقى لها مدى، ولها مدى في الإدراك، بدليل أنك إذا ما نظرت إلى شيء، الشيء ده كل ما يبعد عنك يصغر إلى أن يتلاشى مرآه، وما تلاشاش. ولذلك إذا أوقفت أنت رجل طوله مترين ثم جعلته يتزحزح أمامك إلى خلفه، كل ما يبعد يدق إلى أن يوجد زي العيل الصغير، وبعدين يوجد زي مش عارف حاجة بسيطة كده، وبعدين يوجد لا يرى. يبقى إذن معناها أن الشيء موجود، ولكن قانون إبصارك له مدى وله إيه؟ وله قانون. فإذا كان ذلك في الشيء الموجود يرى ثم لا يرى، فما فيش مانع أن يوجد شيء لا يرى من أول الإيه؟ من أول الأمر. قانون الجاذبية، قانون الكهرباء، ما هي كان الجاذبية ما هي موجودة، الجاذبية موجودة، إنما احنا بنشوفها. الكهرباء موجودة ولها آثارها النافعة في الاستضاءة وفي الطاقات وفي إلى آخره، إنما بنشوفها. إذن فلا تعجب من أن يوجد شيء لا تدركه، لأن إبصارك وقوة إدراكك لها قوانين إيه؟ خاصة. ويشاء الحق سبحانه وتعالى أن يدلل على صدق ذلك بأن يجعل ما يكتشفه العلماء من أشياء في الكون لم يكن يعلمونها من قبل، على ان الادراك مش صالح على اطلاقه ان يدرك شيئا. اهو ده كان موجود ولكنك لم ايه؟ ولكنك لم ترى. فبغير عمد مرئية، يعني موجودة عمد بس شيء تاني خالص مش تحت ادراك، او بغير عمد نهائي. وقلنا ترونها كذلك. كلمة ترونها هي صحيح في كلام خبري، زي ما انت تقول ايه؟ أنا يا بني لابنك: أنا يا بني خارج إلى عمل وتذاكر دروسك إن شاء الله. تذاكر دروسك ده كلام خبري، إنما كأنك قلت له إيه؟ ذاكر دروسك. ترونها يعني بصوا لها كويس، فيبقى كلام خبري، ولكن المراد به إيه؟ إنشائي. أفلم يسيروا فينظروا، يبقى المراد بها إيه؟
مش كلام الخبر مش خبر، ولكن ابراز الكلام الخبري الكلام الانشائي في مقام الكلام الخبري له ملحظ. انت تقول ايه؟ فلان مات رحمه الله. رحمه الله كلام خبري، كان من الممكن تقول مات فلان يا رب ارحمه، تطلب الرحمه تطلب، انما انت بتقول رحمه الله وبتخبر على ان ربنا ايه؟ الله. هو انت عارف ان كان رحم ولا ما حرموش؟ ولكنك قلت ذلك تفاؤلا ان تكون الرحمه واقعه به. كذلك ترونها، يعني ايه؟ شوفوها، انظروا اليها كويس. الله اذا لفتك المتكلم الى شيء لتحرك فيه حواس ادراكك، يبقى ده واثق من ان الصنعه كما تدخل على تاجر القماش مثلا، تشتري مثلا صوف، يقول لك ده صوف 100%، امسك جربه اعمل كذا، هات ولعه ولع شوف هتتعمل ازاي. يبقى ما يقولكش كده ودقق قوي كده الا اذا كان ايه؟ اذا كان واثق. فربنا بيقول ده وثوقيه من غير عمل، وشوفوها انتم. طب نشوفها ازاي بقى؟ قال لك كتير، اما ان يكون بمد البصر، مش هنلاقي اعمده. طب يمكن الاعمده بعدين، قال لك ما هي بعدين دي لها ناس برضه باصين، ما هي بعدين دي فيها ايه؟ ناس باصين تانيين برضه مش هيلاقوا اعمده. فضم بعدم وجود الاعمده عندك لعدم وجود ما انت لما تمشي كده الافق ينتقل وياك ينتقل وياك، لان الافق معناه محيط الاقطار التي تحدد محيط افقك. يعني انت ولذلك مش كل الافق واحد، لا، كل واحد افق له افق على حسب نظره. في واحد السماء تنطبق على الارض بشويه كده كمل، نقول له اعمل نظاره يا شيخ، نظاره مسافه زي ما بيقولوا. الله، اذا الافاق مش واحده، الافاق بتختلف، كل ما تتنقل الافق ايه؟ يتنقل. واحد بصره اوسع يبقى افقه اوسع. ولذلك حتى في التعبير العادي نقول لك ده فلان افقه ضيق. معنى افقه ضيق ايه؟ يعني ما بيشوفش الا تحت رجليه، ما بيشوفش الا تحت ايه؟ رجليه. فربنا بيقول انا قلت لكم انها بغير عمل، وانظروا وروها كذلك تجدونها من غير عمل. طيب احنا قلنا انا والناس، هو مين اللي عرفني ان الناس اللي بعدي مش هيشوفوا عمد؟ قال لك وعلى ايه بقى؟ الدنيا اتمسحت كلها، والطيران عمال يمشي يلف الكره من الشمال للجنوب ومن الغرب للشرق، وعمال يقول ما فيش عمود صدبه ولا اي حاجه من دي ابدا، ما حصلش. نعم. اذا ترونها في مقام التدليل على صدق القضيه. الله الذي رفع السماوات بغير عمد، والسماوات طبعا جمع سماء، والسماء هي كل ما علاك فاظلك، كل شيء يعلوك يبقى ايه؟ يبقى سماء. انزل من السماء ماء، هي ما نزلتش من السماء، هي ما نزلت من الغيم اللي فوق راسك، يبقى كل سقف يظله اسمه ايه؟ اسمه سماء. لكن اذا اطلقت السماء انصرفت الى السماء العليا التي تظل كل ما تحتها. طبعا الناس بقى لما يحبوا يبحثوا يقول لك السماء دي ايه، ويقعدوا بقى يتكلموا وهي لها جرم ولا ما لهاش جرم، ولا بس امتداد بقى اجواء ولا الى اخره. يقول له ده بقى خلط، مش شغلتكم مش سكتكم. ليه؟ أما قال لك لأن الحق سبحانه وتعالى حين ينصر أدلة وجوده وأدلة قدرته وأدلة حكمته وأدلة صنعته في الكون، ما يديكش الأدلة بس من خارجك، لازم يديها لك الأول من نفسك. عشان إن كنت ما بتشوفش حاجة في الدنيا أبي بص لنفسك، وفي أنفسكم أفلا، بس بص لنفسك هتلاقيك عالم عجيب. والعلماء دلوقتي في التشريح وفي علم وظائف الاعضاء والتحليلات كل يوم يكتشفوا في الانسان ايه؟ شيء عجيب، سر عجيب، تكوين عجيب. الله، اهو ده في نفسك. يبقى شوف اللي خارج بقى منك، عديها بنفس نفسك وروح للي اللي خارج منك. ربنا قال اسمع، ان كنت تعجب في امر نفسك وستكتشف اشياء العقول تعجز عن ادراكها سابقا، وقد ندرك بعضها لاحقا، وادراك البعض المجهول في الماضي يؤذن بانك ستدرك بعد ذلك شيئا بعد الذي ادركته، على نمط قولك سنريهم اياتنا في الافاق. ومعنى سنريهم ان الرؤيا لا تنتهي، لان احنا قلنا زمان ان السين دي للاستقبال. طب احنا الذين نزل القرآن في عهدهم قرأوها ايه؟ سنريهم، يبقى اللي جه بعدهم. طيب واحنا دلوقتي بنقول ايه؟ يبقى هيجي ايه بعدنا؟ واللي ساعة ما تقوم الساعة ويقراها يقول ايه؟ سنري. اذا فلله عطاء الى ان تقوم الساعة. مش ممكن.
كل يوم عطاء جديد، كل يوم عطاء جديد، لحد ما تقول ايه الحكايه دي. يبقى اذا لما يجي ربنا يقول لك وفي انفسكم افلا تبصرون، اراد ان يعدي منك الى غيرك. بص اللي حواليك. فقال لنا قضيه، قال ان كنت هتتعجب في خلقك لخلق السماوات والارض اكبر من خلق الناس. لو تفكرت في السماء والارض هتلاقيها ايه؟ ده انت متحير في تكوينك، تبقى برضه هتتحير اكثر من ده في ايه؟ ليه؟ لانك انت الانسان اللي هو في انفسكم افلا تبصرون له عمر محدود وبينتهي. طب والسماء اللي من يوم ما خلق ربنا الكون الى ان تتشقق السماء والنجوم تنكدر، دي ايه دي؟ بقى اكبر من خلق الناس. طيب انت فرد ولك حيز ودي شامله الكون كله، يبقى اكبر من خلق الناس ولا لا؟ فلما تحدث عنها اياك ان تخبط فيها بوهم او بتخمين، لان دي مساله ما تدركش بالمعمل. مش هنقدر نجيب الحكايه دي بالمعمل ونقعد نحلل ونعمل ايه. نقوم نعمل ايه؟ نشوف اللي خلقها قال عنها ايه، واللي خلقها وقال عنها هو ده اللي يبقى الايه؟ الكلام. ولا تقف ما ليس لك به ايه؟ ولا تقف ما ليس لك به علم. ولذلك حاجتين اتنين الله سبحانه وتعالى حجز العقول المتعقله بحق انها تتعب نفسها في البحث فيه. خلقك وازاي اتخلقت وازاي مش عارف ايه، وبعد ذلك تقول كان قرد ولا كلب ولا عفريت زي ما النجم، تقعد تخبط في الكلام ده. والسماء اصلها كانت كذا وانفصلت وبقت مش عارف ايه قال لك شوف اما اقول لك هنا، ما اشهدتهم خلق السماوات والارض ولا خلق انفسهم. حتتين اتنين دول ما ايه؟ ما شهدون. يبقى لو اننا هنهتدي الى شيء يبقى اشهدنا، وقد نفى الاشهاد. يبقى مساله مش هنحل لغزها ابدا. مين اللي يحل لنا لغزها؟ اللي خلقها. انا خلقتك من طين ونفخت فيك وبعدين جبت هذا واسمعها منه وانتهت المساله. ويدل الحق باعجازه البياني في القران على ان قوما من اللي عندهم طموح عقلي عايزين يبحثوا في الانسان ده ازاي اتوجد، وفي السماء والارض والشمس وانفصلت والارض ومش عارف ايه الكلام اللي بيلخبطوها دي. يقوم يقول اسمعوا بقى، هم هيجي ناس يقولوا كده بس ما تصدقوهمش. الله كأنه أخبر بما يمكن أن يكون مناقض للقضية. قال ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم. وبعدين يقول بقى شوف تنبه، وما كنت متخذ المضلين عضدا. المضل هو الذي يضللك في المعلومات. يبقى أكن ربنا إيه؟ أثبت لنا إن في هيجي إيه؟ مضلين. يقول لك ده الإنسان اتخلق كذا وأصله كان أذى وأنا مش عارف إيه والسماء أصلها أو دول المضلين اللي يبعدوك عن الإيه؟ عن الحقيقة. أنا ما كنتش متخذهم معينين لي علشان يسرقون من وراها كده ويقولوا لكم ده الشمس اتخلقت كذا والقمر اتخلق، أنا ما اتخذتهم. يبقى ما تصدقوش ولا تصدقوهم؟ يبقى عرفنا إنهم إيه؟ مضلين. ليه؟ لأنهم قفوا ما ليس لهم به إيه؟ والمسألة دي ما دام ربنا قال إننا مش هندركها نقوم نسيبها لمين؟ هو اللي يقولها لنا، هو اللي يقولها لنا. وأثبتت التحليلات الموجودة على صدق الله فيما قال في الإنسان. إزاي؟ قال لك الله سبحانه وتعالى حينما تكلم عن الإنسان اللي الكون ده مخلوق له قبل ما يوجد. ما هو ما دام شيء مخلوق لشيء يبقى السيادة لمين؟ للمخلوق ولا للمخلوق له؟ المخلوق له. يبقى هو السيد بتاع الكون. صحيح سيد الكل لأن كل حاجة مسخرة له وحاجة بتخدمه، كل حاجة بتخدمه وحاجة بتخدمه بانتظام، وهو بس المتمرد الوحيد في الكون. كل حاجة بتخدمه ماشية بانتظام ولا تمرد ولا وقع، مش أبدا. الشمس قلنا زمان لم تحرن الشمس يوما تقول لا من طلع على أولاد الإيه دول ده ما يستحقوش، ولا المطر قال ولا الأرض قالت لا والله ما مديها لهم زرع. كل حاجة ماشية. إنما مين اللي متمرد؟ بس الإنسان اللي مختار هو ده اللي إيه؟ اللي متمرد. فيجي يقول لك تعالى بقى أيها المتمرد هنجعل الآية فيك أنت عشان نثبت لك صدق الغيب في خلقك. أنا قلت لك إنك أنت خلقت من إيه؟ كلكم ذرية آدم، وآدم أول الخلق، وخلق آدم اتخلق من طين. طيب خلق من طين أيوه. وبعدين سواه الله ونفخ فيه من روح، وبعدين نفخ من الروح. بعد كده قال لهم ايه؟
ساجدين. الملائكه اللي هم هيبقوا في خدمته المدبرات امر والحفظه واللي مش عارف ايه دول، لان دول بيقول لهم ادي الانسان اللي انتوا هتكونوا في ايه؟ هتكونوا في خدمته. يبقى السجود له ده اعلام بايه؟ بالطاعه، وان ده اللي احنا هنقعد نخدمك انت بقى. فلما قال من طين قعد يفصل لنا زمان في الطين، فصلنا احنا الحكايه دي. قال لك من طين، والطين ده عباره عن ايه؟ مش شويه تراب واصابهم ماء بقى طين. يبقى لو قال من ماء يبقى صح ولا لا؟ ولو قال من تراب يبقى صح. ولو قال من طين، ولو قال من حمأ مسنون. قال لك الطين برضه اتفاعل مع بعض زي ما بنجيب معجنه كده ونخلطها ونقول لك سيبها اما تاكل ايه؟ خلطها وريحتها تعمل كده، يبقى دي دليل على انها بقت كويسه تنفع لله. وبعدين نعملها فخار. يبقى لو قال من فخار جايز، من حمأ مسنون جايز، من طين جايز، من ماء جايز، من تراب جايز ولا لا؟ ولذلك يقول لك ده في تضارب، ده مره يقول من ميه ومره يقول من تراب ومره يقول من طين ومره يقول من حمأ مسنون. قل له هذه مراحل لشيء واحد. هذه مراحل. جبنا العيش منين يا سيدي؟ من الغله. وبعدين ايه؟ اذا انت اكلت من الغله واكلت من الدقيق واكلت من العجين واكلت من رغيف الله، دي مراحل للايه؟ للشيء الايه؟ الشيء الواحد انتقل في ايه؟ في مراحل متعدده. يبقى الله قص علينا قصة خلقنا، لأن خلق الإنسان أكبر من خلق السماء والأرض، أكبر من خلق الإنسان. فاداني صورة لمين؟ لنفسي. قال تعال، أنت مش هتقدر تروح للسبي وتعمل عليها تجارب وبتاع وحاجات دي عشان نثبت لك، لكن أنت موجود، وأنت اللي هتعمل تجارب، وأنت اللي هتعمل فيك التجارب وتبقى موجودة قدامك. هندللك على دي. فقال انت اتخلقت من التراب اللي اتخلط عليه ميه بقى طين، وبعدين من الطين سبناه لما يتفاعل، وبعد ما تفاعل بقى حمأ مسنون يعني لما تغير الرائحه، وبعدين بقى صلصال كالفخار، وبعدين ربنا نفخ ايه؟ نفخ الروح. يبقى دي قصه بناء. لما تيجي تمسك قصه البناء دي اعملها كده بالاول تراب تحط عليه ميه بقى طين، وبعدين سبناه شويه اتغير حمأ مسنون، وبعدين جف يبقى ايه؟ صلصال كالفخار، وبعدين جت الروح اتنفخت فيه. دي قضيه البناء للانسان. فاذا ما اردنا ان نهدم ذلك الانسان بالموت، عايزين نهدمه بقى، مش كده؟ مش كل حاجه لها ما ينقضها على الاول. اول ما بينقض فيه ايه؟ بناخد الميه ونسيب لا، بناخد الروح. وبعد ما ناخد الروح ايه اللي يحصل؟ الجسم يشضب يتصلب، وبعدين يعفن وينتن ويرم يبقى رمه، وبعدين ايه؟ الشويه الماء اللي فيه ايه؟ يطلعوا، وشويه التراب اللي باقيين منه ايه؟ الله. يبقى حين نقضت حياه الانسان نقضت على عكس بنائه. الاول التراب والميه، وبعدين الطين، وبعدين الحمأ المسنون، وبعدين الصلصال، وبعدين ايه؟ الروح. لما جه ننقض الحياه عملنا ايه؟ خدنا اللي جه اخر ايه؟ اهو ده نقض كل بناء، اللي ينبني في الاخر هو اللي ينهد في الاول. يبقى اذا المقابل صدق الله فيه بدليل مشهدنا. يبقى اذا اصدقه في المشهد النهائي لانه واقع قدامي، وبعدين لما يقول لي على المشهد الاولي اصدقه لانه صدق في المشهد هو في المشهد النهائي اللي انا شايفه. اذا لما يجي يقول لي برضه على السماء والارض اللي هي مش متناولي، لقد وجد الدليل في متناول ذاتك من نفسك بنفسك. فاذا حدثتك بما لم تتناول يبقى صدقني ولا ما تصدقنيش؟ يبقى صدقني. الله الذي رفع السماوات بغير عمد. سماوات دي طبعا جمع، وبعدين قال في الايات الاخرى اللي هي سبع ايه؟ سبع سماوات، وقدر في كل سماء ايه؟ امرها. يبقى اذا احنا الشيء اللي مش هيقدر في متناول المعمل ولا التحليل نصدق مين؟ نصدق ربنا فيه، لاننا صدقنا فيما تناولنا فيه الايه؟ فيما تناولنا فيه الايه؟ فيه التحليل. يقعدوا بقى ناس كان زمان بقى يقول لك ايه؟ الكواكب السبعه هي دي السماوات السبع، الشمس والقمر وعطارد والزهره والمريخ والمشتري. وبعدين ربنا حب يكذبهم هم احياء، راحوا جايبين تاني كواكب تانية، نبتون
وبلوتو طلعوا مش 7، بقوا كام دلوقتي؟ بقوا يمكن 10 ولا 11. يبقى اذا كذبهم ولا ما كذبهمش؟ لو انهم فطنوا، هم عملوا كده ليه؟ قال عشان يقربوا بعيد القرآن عن الفهم الى الافهام. يقول لك ما هي دي، وبعدين ربنا قال لهم لا ده مش دي. ليه؟ لانهم لو تنبهوا الى ايات اخرى لما وجد هذا الحل. ما يصحش منهم هذا الفهم. ليه؟ قال لك لان الكواكب والشمس والقمر دي كلها زينه السماء الدنيا. زينا السماء الايه؟ الدنيا. امال السبعه يبقوا فين بقى ان شاء الله؟ اذا كانت دي زينه السماء الدنيا يبقى لسه ولا لا؟ يبقى ايه لسه. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها، اما ان تكون الوصف الكلام ده للعمل، او انتم ترونها كذلك، يعني شيء معه ايه؟ معه دليله. ثم استوى على العرش. قضيه بقى، وقضيه اهم قضيه كلاميه وقع فيها علماء الكلام، الاستواء والعرش والكلام. اولا علشان نفهم قضيه لازم نحلل الفاظها عشان نتفق على معانيها، وبعدين نبحثها جملة، نشوف الالفاظ دي، اللفظ ده معناه ايه واللفظ ده معناه ايه، وبعدين نفهم الايه؟ نفهم القضيه. انما نقعد نتجادل غير متواردين على فهم واحد، لا، يبقى لازم نشوف استوى دي معناها ايه والعرش معناها ايه، وبعدين نشوف الحكايه بتاعت استواء الله على العرش. استوى معناها ايه؟ استعرضنا استوى في القرآن وجدناها وجدت في آيات متعددة 9 و3 12 مرة وردت، بس وردت مرة في استواء اللي هو ايه؟ ولما بلغ أشده واستوى. نشوف واستوى هنا بمعنى ايه؟ لما بلغ أشده وايه؟ زي انت ما تقول الفاكهة استوت، تمام كده، يعني بلغ نضجه الكمالي في أن يكون رجلا صالحا لبقاء نوعه. مش معناها كده؟ استوى، بلغ أشده وإيه؟ واستوى على الأول. استوى يعني إيه؟ بلغ النضج بتاعه الكمال الرجولي. وإحنا قلنا زمان إن الإنسان يبلغ الكمال الرجولي إذا كان قادرا على إنجاب مثله، يعني بالبلوغ له حياة، وبعد ذلك استبقاء الحياة في غيره بالإيه؟ بالبلوغ. لما ينضج ويقدر على إنه لو اتجوز يخلف يبقى يقال له إيه؟ استوى. أدي إيه؟ أدي معنى إيه؟ استوى. ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى، يعني صعد مثلا، صعد إيه؟ الله. إذن استوى لها معنى هنا ولها معنى هنا. المعاني دي كلها بتلتقي. نقول لك وبعدين فيه استواء من الله، ثم استوى الى السماء إيه؟ فسواهن ايه؟ 7 سماوات، ثم استوى الى السماء برضه ايه؟ اذا فيه استواء الى السماء، استواء الى ايه؟ السماء. يبقى فيه استوى بالنسبه للمخلوق، استوى لما بلغ اشده واستوى دي في الانسان، وذو مرة فاستوى وهو بالافق الاعلى لمحمد ولمين؟ ولجبريل. وبعدين الله استوى بس مش على العرش، استوى الى الايه؟ الى السماء. وبعدين استواء الله على العرش جه في 7 ايه؟ 7 مواضع. الله، 7 مواضع جمع فيها استواء وايه؟ وعرش. يبقى فيه استواء لغير الله من انسان، استواء لغير الله من انسان ومن ملك، استواء لله الى غير العرش. يبقى فيه كلام. وفيه استواء لمين؟ للعرش. استواء العرش ده اما حصرناها في القرآن وجدناها وردت في 7 مواضع. 7 ايه؟ 7 مواضع. ففي سورة الأعراف وذكر استواء الله في كلماته على العرش في 7 مواضع فاعددي. ففي سورة الأعراف ثمة يونس، وفي الرعد اللي هي بعد يونس هي مع طه فللعد أكدي. وفي سورة الفرقان ثمة سجدة كذا في الحديد فهموا فهم مؤيد. يبقى جت في كم موضع؟ 7. الأعراف، وبعدين يونس، وبعدين الرعد اللي احنا فيها دي،
وفي سورة الايه والفرقان والسجدة والحديد. الله، ادي استوى على العرش في هذا. يبقى الاستواء المطلق شيء والاستواء على العرش شيء اخر. طيب ادي الاستواء، يبقى فهمنا من الاستواء انه يبلغ نضجه وكماله ومش عارف ايه. استوى يعلى الى الشيء يستوي عليه. الله، لما تيجي تشوف ان استوى الى السماء، اوعى بقى تفسر استوى الى السماء زي استوى فلان على كذا. ليه؟ لان احنا قلنا تفسير كل شيء بالنسبه لله جانب تفسيره بالنسبه للبشر. له استواء يليق بمين؟ يليق بذاته، يليق زي ما قلنا له وجود وانت لك وجود، وجوده مش زي وجودك. يبقى لما نقول استوى يبقى مش استواءه زي ايه؟ في اطار ليس ايه؟ ليس كمثله شيء. طب والعرش؟ قال لك العرش ورد في القرآن كتير قوي. ده ورد بالنسبة لله 21 مرة، وورد بالنسبة لبلقيس 4 مرات. مش قالوا لها عرش ايه؟ لها عرش عظيم. وبعدين قال ايه؟ ايكم يأتيني بعرشه. وبعدين قال نكروا لها عرشه. مش كده؟ أهكذا عرشك؟ يبقى جت 4 مرات. بالنسبة لمين؟ بالنسبة لبلقيس على الأول. وبرضه بالنسبة ليوسف ورفع أبويه على الإيه؟ على العرش. برضه هدي بالنسبة لمين؟ الله. وبعدين الكل بعد كده بالنسبة لمين؟ بالنسبة لله سبحانه. كويس أوي كلمة الإيه؟ العرش. العرش دي إما أن يضاف إلى اللفظ الظاهر، وإما أن يضاف إلى الضمير. الضمير ده إما يكون مخاطب وإما أن يكون غائب. يحمل عرش ربك، دي مضافة للاسم الظاهر ولا لا؟ ها؟ وكان عرشه على الماء، يبقى مضافة لمين؟ للضمير. الله. واستوى إلى العرش، يبقى مرة يجي بالعلم ومرة يجي بالتنكير ومرة يجي بالإضافة إلى ضمير المخاطب ومرة يجي بالإضافة إلى ضمير الإيه؟ إلى ضمير الغيب. يقول له تعالى بقى، إذا أردت أن تفسر هذه المسألة بالنسبة لله اوعى تاخدها على أنه إيه؟ نضج. لأن النضج ده إشعار بكمال سبقه نقص. إذا ما يجيش. طب حاجة تانية، ولذلك هم العلماء المدققين أم قال لك وذكر استواء الله في كلماته على العرش في 7 مواضع. اللي قالوا دي قالوا إيه؟ فلهم مقالات عليها 4 قد حصلت للفارس الطعاني وهي استقر وقد علا وكذلك ارتفع ما فيه من نكران وكذاك قد صعد الذي هو رابع. يبقى لهم 4 إيه؟ في كلمة استوى دي. يشوف إن هي اللي تليق بالله. إن كان لما بلغ أشده واستوى نضج نقول له لا، لأن النضج كمال يسبقه إيه؟ نقص. طب وصعود؟ لأن الصعود حركة انتقال من شيء إلى شيء، ومعنى أنه انتقل من شيء أن الشيء الذي ينقل إليه لم يكن فيه، ولما انتقل منه بقى ما تنفعش. يبقى لما تاخد المعاني اللي تمشي في استوى بالنسبة للمعنى ما تجيش. يبقى لازم نشوف استوى دي إيه بقى. العلماء بقى قال لك اختلفوا فيها بقى. واحد يقول لك أنا هاخد اللفظ زي ما قالوا ربنا، استوى يعني استوى، يعني صعد جلس قعد زي ما قال. نقول له طب وتوهت فين ليس كمثله شيء؟ ليه غيبت دي؟ ما تغيبش ليس كمثله شيء. خد الفهم في اطار هذه. ولذلك اللي عندهم دقه في العلم الاستواء معلوم والكيف مجهول والسؤال عنه بدعه. شوف ازاي الاستواء ايه؟ معلوم، بالمعلوم في المعاني اللي احنا قلناها دي. والكيف كيفيته بالنسبه لله مجهول، والسؤال عنه نقول لهم ازاي بدعه بقى؟ ام قال لك الناس اللي سمعوا القران من رسول الله ما سمعوش الايات دي؟ بالله حد قال له ايه يعني استوى على العرش ولا ناقشه في الحكايه دي؟ ما حدش.
طب نقول ده المؤمنين يستحوا اللي النبي يقول له عليه يسكت واللي ما يقولش ما يسالوش. لا، بيسال. يسالونك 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 يسالونك. اذا فهو السؤال وارد. ما سالوش عنده ليه؟ مما يدل على انهم بملكتهم العربيه الفطريه قد فهموا من الاستواء شيئا يناسب الله، شيئا يناسب مين؟ ولذلك ما سالوش عنه. جه السؤال عنه في المتاخرين بقى اللي عايزين يتمحكوا بقى. فواحد قال لك لا، ما دام قال استوى يبقى استوى، يبقى له جلوس يبقى له جلوس، صعد يبقى له صعود. واحد قال له يا شيخ ده دي بالنسبه لنا يبقى فيه اغيار، وانتقل وما انتقلش وقعد وما قعدش ومش عارف ايه. طب يقول له امال استوى يعني معناها ايه؟ استولى استتب له الامر. الله وما كانش مستتب. قال لك ايه؟ لسه ليه؟ اما قال لك لان احنا قلنا لله سبحانه وتعالى صفات متعدده. الصفات المتعدده لله مش وجد معناها بعد وجود المقدور. هو خالق قبل ان يخلق الخلق. هو خالق، مش بقى خالق لما خلق، لا، ده هو موصوف بانه خالق قبل ان ايه؟ وبصفه الخالقيه فيه قبل خلق الخلق. امال خلق ازاي؟ واحد يقول لك ده شاعر. ليه يا اخوان قال قصيده؟ هو قال القصيده فصار شاعرا، ولا كان شاعرا في الاول فقال القصيده؟ ده كان شاعر فقال القصيده. هي علمك بانه شاعر بس، او وقوع الصفه في مقدور الله، هي دي اللي ظهر. يبقى الله خالقه قبل ان ايه؟ يخلق الايه؟ الخلق. ومعز قبل ان يخلق من يعزه، ومذل قبل ان يخلق من يذله. خلاص؟ يبقى لله صفات الكمال المطلق، وبصفات الكمال المطلق خلق ذلك الخلق واعطى كل شيء خلقه ثم هدى. خلاص؟ على الامر. فاذا كان الله خالق قبل ان يخلق الخلق، يقوم لما يباشر العمليه دي في الخلق ويخلق، يبقى الصفه كانت فيه ذاته اولا ثم بقت في مين؟ في الخلق. يبقى تمت ولا ما تمتش؟ يبقى ربنا لما بيتكلم عن خلق السماء والارض يقول لك خلق بقى ابرز الصفه اللي كانت موجوده فيه وليس لها متعلق، وجد الايه؟ يبقى انتهت المساله ووجد الايه؟ المتعلق. يبقى استتب الامر ولا ما استتبش؟ يبقى اذا ذكر استواء الله يعني تم الامر المراد له، بان الصفات التي كانت فيه وليس لها متعلق ولا مقدور اصبح لها متعلق وايه؟ ولا مقدور. وبقى اذا كانت هذه الصفه وجدت في الخلق ولها عرش عظيم، العرش بقى بتقعد عليه امتى كده ان شاء الله الملك او الملكه؟ ده بعد ما تستتب له الايه؟ تستتب بالله، يبقى مشغول في معارك ومش عارف ايه ولسه ما استقرش له الامر ولا لسه ما بيعوهش ويروح يقعد على العرش. لا، ده بيقعد على العرش بعد ما انتهت الايه. فاذا ذكر استواء الله على العرش فنزه الله عن كل استواء يناسب البشر، وقل ليس كمثله شيء، واستواؤه اي ايه؟ تمام الامر بالنسبه له، صفه كانت موجوده فيه ومتعلق صفه الوجود. نعم. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها. شوف، رفع السماوات بغير عمد ثم استوى على العرش. الامور بقى في الصفه طلعت ايه بقى؟ طلع جه متعلقه. انا اقول لك فلان ده زارع قوي ومش عارف ايه، ويفهم في الارض والتربه والحبوب والمواقيت والمش عارف ايه، كتر خيره. وبعدين جاب فدان كده وقعد يزرعه. يبقى استتب له الوصف ولا ما استتبش؟ يبقى مش دعوه بقى، ده دعوه بايه؟ بدليلها. ثم استوى على العرش. ادي اول ايه من قوله وكأي من آية في السماوات وسخر الشمس والقمر. معنى التسخير طلب المسخر من المسخر ان يكون كما اراده تسخيرا، بحيث لا تكون له رغبه ولا راي ولا هوى، هو مسخر كده ما يعرف ما يقدرش. والتسخير بقى ضده الاختيار. شيء مسخر يعني ملوش اختيار، شيء مختار يبقى ان شاء فعل وان شاء لم يفعل. ولذلك قلنا زمان
في قول الحق سبحانه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. وضربنا مثل وقلنا إنك أنت تيجي لواحد صديقك وتقول له: يا شيخ أنا معي 1000 جنيه، أو كلام، معي 1000 جنيه خدهم أمانة عندك أحسن أنا خايف لا يضيعوا مني لما عاوزهم. واحد يقول له: طيب وفي أمان الله ناخدهم وإن شاء الله لما تعوزهم ندهم لك. وصحيح صادق يمكن في إنه لو عايزهم يدهم له، إنما أصله ما يضمنش ظروفه. يمكن يوم ما يجوا يطلبهم الذمة تتغير، يمكن يوم ما يطلبهم كان فيه مسألة مهمة خلته يتصرف فيهم. يبقى لما قبل الأمانة شهد على نفسه بأدائها وقت تحملها مش وقت أدائها. وقت الأداء ده شيء حاجة تانية. اللي ما رضيش ياخد منه 1000 جنيه قال له: ابعد عني أنا ما لملكش نفسي، لا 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 أنا مش عايزه. أهي السماء والأرض ربنا قال لهم تبقوا مختارين تعملوا ولا ما تعملوش. قالوا له: لا احنا هناخد المسألة كده زي ما أنت عايز، قول لنا احنا مالناش دعوة. على الإنسان لأنه في عقل بيخير ومش عارف إيه، قال له: أنا أقبلها وأعمل. كان ظلوما وإيه؟ وجهولا. يبقى الشيء المسخر ملوش هوى، ملوش رأي، ملوش اختيار. ولذلك احنا مرة ضربنا مثل وقلنا: انظر في الكون في كل أجناس وجوده وأنواعه وابحث عن منطقة الفساد في الكون، فلن تجد فسادا في المسخرات، إنما كل الفساد في مين؟ في الاختيار. أي شيء لا دخل للإنسان فيه مستقيم أمره ولا مش مستقيم؟ ده مستقيم تمام. إمال الفساد جه منين؟ من المختار، إن شاء فعل وإن شاء ما فعل. لو فعل على وفق منهج المسخر كانت الأمور تستقيم ولا لا؟ لو استقيم. ولذلك هو يقول لنا: إن أردتم أن تستقيم لكم الأمور فانظروا في الأفلاك العليا اللي ملكوش خيار فيه، شوفوها ماشية مستقيمة ولا مش ماشية مستقيمة. الشمس والقمر بإيه؟ والنجم والشجر والسماء رفعها ووضع الميزان. ومستقيمة لكم ولا مش مستقيمة؟ مستقيمة وبتأدي واجبها تمام. علشان تعرفوا إن أردتم أن تستقيم أموركم فيما لكم فيه اختيار ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. شوفوا ربنا عايز منكم إيه. إن شفتم ربنا عايز منكم إيه ونفذتوه زي ما هو عايز تبقوا زي الأمور الإيه المسخرة والأمور تستقيم. إنما الخلل بيجي منين؟ من اننا بنعمل اشياء باختيارنا مخالفه لمنهج الايه؟ لمنهج المشرع ايه؟ المشرع لنا. ولذلك ايه؟ الا تطغوا في الميزان دي معناها ايه؟ نتيجه ان كان قد عجبكم او سركم ان الافلاك العليا كل شيء فيها بحساب وكل شيء بيؤدي مهمته، فعلشان وكده وتبقى الامور مستقيمه لكم الا تطغوا في الايه؟ في الميزان واقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الايه؟ ولا تخسروا الميزان. يبقى الفساد جاي منين؟ مش في التسخير، انما جاي في مين؟ في الاختيار غير الملتزم بمنهج من خيرك. ان كنت مختار كنت تلتزم بمنهج من ايه؟ من خيرك. ولذلك الصالحين من خلق الله ساروا على منهج ربهم، فالامر اللي كان له فيه اختيار شافوا مراد الله فيه ايه واختاروا مراد الله فيه. ما دام اختاروا مراد الله فيما لهم فيه اختيار يبقوا كأنهم زي المسخر ولا لا؟ ولذلك دول يسموهم العباد مش العبيد. العبيد كل مملوك لله، آمن به أو كفر أطاع أو عصى. إنما العباد وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون. عباد دول معناها أنه نزعوا منطقة الاختيار من اختيارهم. قال لك أنا مختار، أقوم أنا أشوف ربنا عايز مني إيه، امشي بالاختيار في الجهه اللي مين اختاره ما اختاره الله لي، واسيب اللي انا قادر عليه انما ربنا ما يحبوش مني. يبقى ده اسمه ايه؟ عباد. ولذلك قال في الملائكه عباد مكرمون ايه؟ لا يسبقونه وهم ايه؟ يعني يبقى اذا ما دام تعمل العمليه دي وتلتزم بمنهج ربك في حال الاختيار تبقى زيهم ولا لا؟ بل قد تسمو عنهم. ليه؟ لانهم مقهورون بالتسخير وأنت عندك اختيار وآثرت مراد ربك. نعم. وسخر الشمس والقمر كل
لما تشوف تنوين كده جاي بعد كل يعني اللي سابق ده الشمس والايه والقمر. كل يجري لأجل مسمى. ايه الجري؟ الجري تقليل الزمن عن المسافة. يعني انت بدك تروح لحاجة وتمشي فيها هوينة كده، هتاخدها في ايه؟ في ساعة. لما تجري تقوم تاخدها في نص. يبقى معنى الجري يعني ايه؟ ازدياد سرعة عشان تقلل مين؟ تقلل زمن المسافة، زمن المسافة. طب ده يبقى ملحوظ ولا لا؟ في واحد يمشي الهوينة وفي واحد يمشي كده جري، بيبقى ملحوظ ولا لا؟ قام قال لك يبقى ملحوظ. طب احنا بنشوف الشمس بتجري ولا هي تجري في ذاتها، ولكن جريها جري اسمه جري انسيابي. انسيابي يعني ايه؟ يعني ما يدركش بالعين المجرده، مش ممكن. ما تقدرش تشوف الشمس عامله كده، ما تقدرش تشوفها. ليه؟ لانها ايه؟ انسيابيه. في اسمه انتقال قفزي وانتقال انسيابي. انت اذا بصيت الى ساعه قدامك كده فيها عقرب ساعات وعقرب دقائق وعقرب ثواني، ان هو اللي اسرع فيهم عقرب الثواني والوسط عقرب الدقائق. طب بص كده العقرب الدقائق، هل عقرب الدقائق دي في حركة مستمرة ام بيتحرك ويقف وبعدين ينزق من الترس يروح منقول وتشوف نقلته؟ انت تشوف الايه؟ اسمه نقلة ايه؟ قفزية. يعني مش ماشي طوالي لحد ما يجي على قد الترس يروح ضربه وبرضه مع ان العقرب الثواني اسرع تشوفها فيه ولا لا؟ تشوفها فيه. يبقى ده مش لكن الجري الانسيابي ان كل جزئيه من الزمن فيها جزئيه من الحركه. انما النقل القفزي في جزئيه فيها حركه من الزمن وفي جزئيه ما فيهاش لحد ما يجي الترس على قد الترس، على قد الايه. ولذلك الترس بتاع الثواني يبقى ايه؟ والترس بتاع الدقائق يبقى، والترس بتاع الساعات اقل. فاذا فيه القفز الانسيابي معناه ان فيه حركه بتحصل في زمن ثم تقف، الحركه القفزيه. ولكن الانسيابي كل جزئيه من الزمن فيها جزئيه من الايه؟ كلها جزئيه من الحركه. اللي بالشكل ده ما تستطيعش انك انت تدرك الحركه فيه، انما تدرك الحركه في مين؟ في القفزي اللي كان وقف وبعدين ياخد خطوه، وقف وخد خطوه، وقف وخد خطوه. ده اللي تعرفه على الاول. احنا في حتى في نمو الاشياء، النمو اللي بينموه مثلا الطفل هو بينمو كل يوم ملي؟ لا، مش بيجي اخر النهار بعد 24 ساعه والتفت تلاقيه اتنطق ملي، لا، ده الملي ده هو شائع في الكام ساعه بتوع اليوم. يبقى كل جزئيه من الثانيه فيها ايه؟ جزئيه من النمو، يبقى اسمه نمو ايه؟ تعال بقى للظل بقى. ساعة انت ما تقعد كده في الشمس وتشوف حاجه لها ظل وبعدين تبص تلاقي الظل بينحسر على حسب حركه الايه؟ الشمس. هل انت بتشوف الظل كان كده وبعدين عمل كده؟ ما تدركوش. ولذلك شوف بقى يقول ايه ربنا بقى بده الفتنه للحركه دي، يقول ايه؟ الم تر الى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا، يعني ويتحرك. لا، ده هو عامل ايه؟ كل جزئيه من الزمن فيها جزئيه الايه؟ فيها جزئيه انتقال. يبقى اذا انت لازم تلحظ هذه الايه؟ الحركه في الحركات يا الانسيابيه يا الحركة. ولذلك يجي ما تتقدم المسائل يقول لك ده احنا هنعمل الحركه مش قفزيه، هنعملها ايه؟ انسيابيه. برضه انسيابيه على قدهم، على ايه؟ وفيها برضه ايه؟ وفيها قفزيه. كل يجري يعني الشمس والقمر يجري لأجل مسمى. الأجل هي المدة المحدودة للشيء، ومسمى يعني معلوم عنده، مش حاجة معمولة كده وبعدين تقف زي ما تقف. لا، زي انت ما تكون ضابط المنبه على الساعة 5 اهو كذلك ربنا ضابط الكون بحيث لما تيجي الوقت المحدد تلتفت تلاقيه. إذا كنت انت بتقدر تضبط ومش هيضبط، لا يضبطوا قوي يعملوا كده. نعم. وإلى لقاء آخر إن شاء الله.